علاش؟ خاطر الجزائر بلاد عندها 2,4 ملايين كيلومتر مربع، بلاد استراتيجية فيها خيرات كبيره، وجنوب الجزائر ما فرنسا حبت تسلم في كل شيء وقالت نشد في جنوب الجزائر، واستهدفت بالاماره السلفية اللي حبوا يحطوها في شمال الجزائر بمعونة قطرية اسرائيلية امريكية. ثاني حاجه، الجزائر عندها تطورات سياسية داخلية. ربي يطول في عمره رئيسهم، لكن عندهم توا بداوا يخمموا في حاجات معينه، والجيش الجزائري يتابع بشغف كبير كل ما يقع. ما تنساش ان الجزائر عندهم gazoduc يتعدى من تونس على الهواريه، ومن بعد وقت جاهم وقتها رومانو برودي عملوا gazoduc عداهم من سكيكدة على البحر، لأن الجزائر عندها اعتبارات استراتيجيه، وبالتالي الشأن التونسي الجزائري شأن استراتيجي وثم تنسيق في أعلى مستوى. لكن كذلك الجزائر لما جول فيري استعمر تونس سنة 1881، قالوا علاش تستعمر تونس؟ قال لهم c'est la clé de la porte de l'Algérie. تونس والجزائر مصيرهم كان دائما محتم مع بعضهم في العصر الروماني، في العصر القرطاجني، في العصر النوميدي، في العصر الحسيني، في العصر الفرنساوي تحرير الجزائر. وبالتالي من تحصيل الحاصل وانه يكون حتى ضمنيا ضرورة الاسراع والاتفاق، لانه الجزائريين ما همش سهلين، صعبي المراس، شعب عظيم، شعب الجزائري مسلم للعروبه ينتسب، ومن اول الدنيا يعني الجزائر تحمي هضاب العليا، تحمي les plaines نتاع الميتيجا نتاع وهران ونتاع عنابه، وتحمي كذلك البعد نتاعها في الصحراء، وامن تونس من امن الجزائر. فبالتالي ما سماش طلب للتدخل بقدر ما كما انت تغير على اخوك، نغره، اما نغره سياسية عسكرية دقيقه. اما نقول لكل الاعداء اللي يحيكوا للجزائر ما نجموش يمسوها الجزائر، لانه التاريخ بين وانه الجزائر ديما تنكسر عليها كافة المحاولات الامبرياليه. شو نقول معناها؟ Let it go.